يا اخي سليم زعما وين من امس البارح ما شفتوش. اكيد راهو عامل مصيبة، هذاك ما هو ابا مصيبة. لا انا ولد هالجية ونسألوه تراه جاي يجري من بعيد. ظلوا سلاوي شفتوا سليم داخل كرطاب الكحلة لحومتنا، زعما شفاها نمشي نشوفوه شنو عامل فيها زعما ذاك بابلو اسكوبار. والله العظيم شفته يخبي فيها ورا الحانوت، انا نشوفوه هذا. نوقفوا نتعدوا، يعني نوقفوا نتعدوا. برجلية الولاد انا كنت اخطفوا منها حاجة ونقسموا على ثلاثة. برسم انت كنت ديما ماخذ في السرقة. الراجل ثبتنا عاد انت ماك راجل، يا حل الكرطاب الزيب يتغاشل، يا ويني قدامك حل انت عاد فوت زيب. تليفون مكسر، كراسة قديمة، وصل الشيفة مفاتيح باهي برشا، ربحنا كان العصب. الزيب يا اخي هذي كرطاب المتشرد. زبي الولاد اش تعملوا بزبورهم كرطابلي الساعة؟ انا فاهمك شريم، عم بالنا تخبي في حاجة ممنوعة هكا ولا هكا. يا بهايم هذم حوايج الخدمة بتاع خير. مشني قلت لك راه ما فيهاش فلوس. الزب يا راجل قال تي انت اول واحد حاب يسرق، تذكرت القعبة على زبوباتنا. يا ما شكون قالكم ناوي كنتم مخباه؟ شفتك ناوي خبيتها، قعدت نشوف فيك وش تعمل، شفتك خبيتها ومشيت. يا اخي قلت لهم وجينا باش نشوفوه. شليم شنو هاد؟ شليم العملية غدوة الاثنين. لحظة لحظة، عملية شنية هذي تحكي عليها؟ يا جماعة وطلع متورط هذا، سايب صبور من التليفون. يا جماعة الحومة راهو شليم متورط، راهو شليم متورط. علاش هكا يا تاع الجية تفضح في زبوبات؟ عن امك الواحد رصت له طايح في بتية بتاع الزبلة. وايد تاع الجية ايش تعمل لهنا وشني الكرطاب الفيد؟ الزب دخلت فرح نوش اصلا، هذا ولد الجية ما يلعبش اطلع. وا كات ممتاز الولاد، عملتوا حاجة سمحة. وانت سي النم كالعادة برسم ميمتك abonner و j'aime وتفاعل معانا commentaire و partage وبارا يدك في سيدي.